أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام ولقد زينا فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان وللذين خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن فيها من مارج من نار وهي تفور فبأي تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء بينهما إن برزخ إلا في ضلال كبير فبأي وقالوا كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب منهما اللؤلؤ والمرجان فاقترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير ربكما تكذبان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به كل من إنه عليم بذات ويبقى وجه ربك ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه يوم هو وإليه شأن فبأي آلاء أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض
يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور ربكما أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن فلا إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا بكما تكذبان أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه ولا جان في عطو فبأي آلاء أفمن يمشي مكبا على وجهه المجرمون بسيماهم ويؤخذ بالنواسي والأقدام من يمشي فبأي آلاء من يمشي سويا على صراط جهنم التي قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد بكما كنتم صادقين ذواتا قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فيهما فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون فبأي آلاء قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قبلهم قل أرأيتم إن
أصبح ماؤكم فبأي غورا فمن ربكما فمن تكذبان يأتيكم بماء كأنهن الياقوت